السلام عليكم، مساكم الله بالخير. كيف حالكم كلكم؟ طبعا اليوم في شكل مختلف في برنامج كان كان في التاريخ. طبعا نبي نتكلم في هالبرنامج عن بعض الأحداث التاريخية اللي صراحة لم أتطرق لها في السناب. وكنت حاب أن البرنامج هذا يكون له شيء مختلف شوي، يعني شوي خاص في هالبرنامج من التاريخ. طبعا عندنا أكثر من 2000 سنة تقريبا. لو نبي نختار كل يوم حدث نبي نطلع بشيء جديد. اليوم نبي نتكلم عن نبي أضاع قومه. يعني أنت لو تقرأ سيرة النبي تبي تشوف أنه أضاع قومه بسبة أنه لا نصير معيارة بين القبائل. هم يهتمون للحاجة هذه، إلا القبائل الثانية ما تقول عنها أنه سوينا الشيء الفلاني، مع أنه هو كان طالب منهم الطلب هذا، أن إذا صار في الشيء الفلاني هذا فأرجوكم سووا الشيء الفلاني. هذا الرجل في اختلاف كبير، هل هو نبي أو رجل حكيم أعطى كرامات من الله سبحانه وتعالى. في فترة كانوا العرب يفتقدون إن فيهم رجال، طبعا هم كانوا على قمة وقامة من الأدب والمروءة والأخلاق والفروسية وعزة النفس، كل شيء مرتب. يعني لو تشوف الأمم المحيطة فيهم على ما عندهم من الانضباط المدني والانضباط العسكري والجيوش والأموال والخزائن في الدولة، وفي رجل كبير يحكمهم سواء كسرى أو قيصر. فالبيئة العربية ما كانت فيها الشيء هذا، لأنهم يرون أن أنا أفضل من فلان وفلان أنزل من فلان. ففيه رجال، يعني على كانت الجاهلية عبادتها أوثان، الأغلبية كانوا يعبدون أوثان. اللي ما كان يعبد أوثان كان على الدين اليهودية، اللي ما كان على الدين اليهودية على النصرانية، طبعا خصوصا في الجنوب وفي الشمال ديانات سماوية واعتنقتها كثير من العرب. لكن المناطق الباقية، القبائل الباقية، فيه ناس ما كانوا على الوثنية ولا كانوا على الديانة النصرانية ولا على الديانة اليهودية من العرب، اللي يسمون الأحناف أو اللي على الديانة إبراهيم عليه السلام الحنيفية. فكان منهم الرجل هذا خالد ابن سنان العبسي. خالد ابن سنان في فترة من الفترات اللي كان يعيش فيها خرجت نار الحدثان، نار في حرة بين مكة والمدينة. تطلع النار ويعني يشوفونها على مسافات، نارا من حفرة في جبل. اللي حصل أنه كان جالس مع قومه، قال أنا والله أطفئ نار الحدثان هذه اللي العرب صاروا يتكلمون فيها، لأنه يعني حتى العرب من هيبة النار كانوا بيتحولون إلى مجوسية، يعني فوق الوثنية اللي أنت عايش فيها والأشياء ذي تبي تصير مجوسي، مع أن كانت بعض قبائل العرب على دين المجوس. فقالوا قومك كيف تطفيها؟ قال أنا أطفيهم، أنا لكم إني أروح لها وأطفيها. قالوا يا خالد ما قد قلت شيء أنت لنا إلا الصدق. فقمنا نبي نشوف. فطلعت كوكبة من فرسان عبس فيها عمارة بن زياد الفارس المشهور، ومعهم خالد بن سنان اللي قال أنا أروح أطفي لكم النار. فأول ما طلعوا وصلوا نار الحدثان شافوها بعيونهم، قال خالد بن سنان لهم اسمعوا، أبي أخط لكم خط في الأرض، فإذا خطيت الخط هذا لا تطلعوا منه نقطة. أعطاهم يعني حالتين، لا تطلعوا من الخط اللي بحطه لكم في الأرض. إذا أنتم خالفتوا كلامي وطلعتوا من الخط اللي أنا رسمته ورحتوا على أنكم أبناء عمي اللي بتدوروني وش صار علي مع هالنار، لا تنادوني باسمي أبدا. يعني لا تقولون يا خالد وينك يا أبو سنان، انسى الموضوع ذا، لا تجيب طاري. يعني رجاء يا شباب أنا بحط لكم خط لا تطلعوا منه، إذا طلعتوا منه عاد وأمركم الله سويتوها، لا تنادوني باسمي، اسكتوا. فرسم لهم خطهم، جلسوا فيه، معهم عمارة. قام هو واخذ عصاه خالد بن سنان وتوجه على طول للحفرة اللي تطلع منها النار. فطلعت النار كأنها خيل شقرة بسرعة هله. فأخذ عصا خالد بن سنان وتقدم للنار، فطلعت له كأنها فرس شقرة. وقومه يناظرون انه في خطهم هم في دائرتهم. فبدأ خالد يضرب بالعصا الأرض ويقول بدا كل هدى زعم ابن راعية المعزة أن لا أخرج منها وثيابي تندى. فبدأت النار ترجع
وهو يدخل معها في الحفرة، فطول في الحفرة، يعني ما يعني مو بموضوع ساعة وساعتين. النار اللي طلعت له كانها فرس شقرة. شوفوه جماعته، عمارة بن زياد وفرسان عبس، دخل معها خالد طول. فقال العمارة، وهذه النقطة المفصلية يعني، قال والله يتوقع أن صاحبكم هلك، خوينا اللي دخل مع النار اللي هو خالد مات داخلها. فقالوا احنا نلتزم بأوامر الرجل اللي راح ذا. قال والله ما أظن أنه بيرجع، أبطأ عليكم يعني، ما هو موضوع أنه يعني انتظرنا ساعة وانتظرت زمان ما طلع ذا الرجال. فقام عمارة الزيادي طبعا خرب الموضوع كله، فقال يا خالد ينادي، وقاموا جماعته كلهم ينادون خالد عند الحفرة اللي دخلت معها النار، ودخل خالد فيها. فطلع خالد وماسك راسه، قال قتلتموني انتم، يعني الالتزام الاول ما التزمتوا فيه، الالتزام الثاني اللي انا احرص عليكم انكم ما تقولونه، لا تنادوني باسمي، صرتوا تصايحون كلكم كذا يا خالد يا خالد. فطلعوا انه خلاص ميت. فاول ما طلع قال اسمعوني يا قوم، عندي لكم حاجة بقولها، يعني انتم في الامرين هذه البسيطة خالفتوني، ففي امر بعدين بيصير انا ابي اطلبكم طلب. قالوا وشو؟ قال اذا دفنتوني. قالوا ايه؟ قالوا عدت الايام على موتي من رحيل خالد بن سنان، ترى بتمركم حمر، اللي هي الحمر الوحشية، بتمركم حمر فيها حمار ابتر، رجاء مني انا يا خالد اذا مركم الحمر هذه وفيها الحمار الابتر انبشوا قبر يطلعوني على طول، واعلمكم وش اللي كان وش اللي بيكون. طلعوني من قبري بسرعة بعد ما تدفنوني يا شباب مدة طويلة، ممكن بكرة إذا شفتوا الحمر مرتكم فيها حمار أبتر احفروا قبري على طول بسرعة، تراني حي داخله. فقالوا تم، وصاتك تنفذ. مات خالد بسببهم، حفروا قبره ودفنوه. فبعد مدة مرت الحمر وهم جلوس، انتم يا عبس ومعهم عمارة. فأول ما مرت الحمر ناظروا إلا ذا فيها الحمر هذه فيها حمار أبتر. قالوا يا قوم والله كأن صاحبنا ذاك اليوم كأنه يشوف الحالة اللي معنا اليوم، هذا الحمار الأبتر جاء في الحمر، هذه وصية خويكم خالد. قال إذا مرت يمكن يلا ننبش قبره. قال عمارة ننبش قبره؟ وش بيقولون عنه مضر نباش تقبور حنا؟ قالوا يا عمارة أنت سمعت الرجل؟ قال أنا سامع لا حد يقول لي إنك ما سمعت، أنا سامع، بس أنا موضوعي معكم هل مضر تبي تغفركم الخطية هذه؟ ممكن هي خطية، بس بكرة بنصير معيار بين القبائل، إنه يعني لو تتكلم مع واحد قال أنت نباش تقبور، أنت نابش قبر واحد عشانه ما ينبش القبر. خذوها على أنه بنصير مسبح حنا، فسكتوا ولا انبشوا قبره. خالد بن سنان سبقوا قال لهم بعد، شوف يعني هم الأولى الخط ما مشى معهم، ما نسمعوا كلامه. لا تنادوني باسمي، نادوه باسمه. الثالثة إذا شفتوا الحمار الأبتر هذا يا الربع احفروا قبري وتبي تلقوني حي عشان فلان ما يقول عنه كذا اتركوه. قال لهم هذه الرابعة قبل مدة إن إذا أشكل عليكم أمر إن في عكم زوجتي أو امرأته لوحين، مهما اختلفت عليكم المسائل اللوحين اللي عند المرأة ذي تلقون الحل فيها، لكن كان من شروطه إنها ما تمسها المرأة الحائض. فاللي حصل إنهم أشكل عليهم شيء مسألة، فقالوا والله خالد قال اليوم الفلاني كذا، فقوموا للمرأة وخذوا اللوحين منها. فجوا للمرأة قالوا أعطينا اللوحين اللي عندك. قالت يلا خذوا هذه اللوحين، هذا اللوح الأول وهذا اللوح الثاني، يلا خذوه تفضلوا. وكانت حائض هي، وكان من شروطه إنها ما تمسها حائض. فيوم ناظر لا ما فيها شيء، اختفى كل شيء. فخالد قبل الرسول عليه الصلاة والسلام بزمن، إلى درجة إنه قالوا في وفود القبائل يوم وفدوا على الرسول
جت ابنة خالد ابن سنان العبسي، يوم عرفت باسمها سألت عن أبوها، فيقال هذه أنا بحثت عن الحديث من ضعفه وفي من خلاه مرسل، وفي إنه قال الرسول إنه نبي أضاعه قومه. الرجل هذا اللي هو خالد بن سنان نبي أضاعه قومه. فأنا يعني بوجهة نظري البسيطة أقول مع من يقولون في التاريخ أن خالد بن سنان ليس نبي، رجل صالح، رجل له كرامات، رجل ممكن خصه الله في شيء ما كان يبي العرب تسويه، اللي هو أخمد النار، لا يصيرون في العرب مجوسية أو على من على ديانة المجوس. واتفق مع الرأي الثاني اللي يقولون الرسول عليه الصلاة والسلام يقول أنا أولى الناس بعيسى ابن مريم عليه السلام لأنه ليس بيني وبينه نبي. فمن الرسول إلى عيسى بن مريم ما كان فيه نبي. ممكن يكون رجل حكيم ولا لا؟ طبعا قبل نهاية الحلقة أنا عندي سؤال بسيط، سؤال ما له أي علاقة بالمسابقة، لا أبي أشوف وجهة نظرك في موضوع عمارة والرجال اللي كانوا في وقته. هل أنت تأيد فكرة أنه لا تنبشونه لهالسبب، أو نشوف الأسباب اللي عندك؟ طبعا لا تنسون الاشتراك في القناة يوصلكم كل جديد إن شاء الله، والحاجة اللي أحبها دايم أنا لين ستوب. استودعكم الله في أمان الله في الحلقة القادمة.